ما كاش فتنه صاحبي، نحكي لك انا شا عشت ولا تبغوا يزيدوا عليها، انتم تبغوا لي يقرضها اللي ما يهدرش. انا نهدر صاحبي، انا نهدر، انا ما نهدرش كنت نعيش. La plupart ضرونا خويا، فاهم؟ Pression كحلة صح في السطاد صاحبي، هاكا الناس تلقى واحد حداك هاكا يسيبورتي ضدك بالعاني، هاكا شغل هاكا شغل يفورسي فيك باش تروح تجبد معاه. كي تجبد معاه يجوا يدوك الحبس، يغموك، يدخلوا معاك هاكا في السطاد يسيبورتو contre ك، oui ديما باي منا بالعاني. انت خاسر. اشوف خوتي، والله partie الاولى كانت normale، وانت تقوت في الكونغو. جماعة partie تاع الكونغو كاع كانوا عارفين نخرجوا من partie تاع الكونغو. Partie تاع الكونغو كاع كانوا كيف تشوف كي روماركوها جماعه، روماركوها كي خسرنا كي ربحنا الكونغو تخلطت، يدخل الحبس اللي بنا اللي قاعدوا يهضروا عليه باش يدوا له هاكا تاي يبداو الجواره يهضروا على عموره منا تاي دات بوينت فركت الحاله. المهم قودهم علينا هادو منا، ما يطولوش بزاف. ما كاش اللي يقول لي فتنه، parce que نحكي لك الواقع صاحبي. انا فتنة نعم الله من ايقظها، وانا واحد من الناس اللي تعرفوني بيا باللي خاطيني فتنه، و jamais دخلت في امر كيما هذا و jamais ندخل. Mais عفسه راهي ولد انا شفت بعيني بلادي، شفت بعيني انا صاحبي، شفت بعيني باللي انايا تعرضت خويا للضغط. اقسم بالله يا جماعه، شغل عشنا ضغط خويا، ضغط ضغط، شغل stress مليار بالساعه. ما تخرج لازم تدريها لازم خوتي الله يجيب تنخلع هاك provocation صاحبي، provocation bizarre صاحبي في السطاد يبروفوكو فيك هكا indirectement باش تدير les problèmes. كي دير les problèmes يجي عندك هذوك تاعهم الدولة تاعهم يدوك direct، ما يحلبوكش، راك فاهم؟ شغل ضغط ضغط خوتي، ضغط ضغط. وقلتها في السطاد، وقلتها كي ربحنا، وقلتها كي خسرت، وقلتها كي دخلت لبلادي، ونقولها دروك: تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، تحيا الجزائر. 1 2 3 viva l'Algérie.